سالو تو الموند، دونك نهار جديد ووصفة جديدة. كيما وعدتكم كاين بزاف اللي قالوا لي ديري لنا الوصفة تاعك تاع لو غاتو دو لا سيركونسيسيون، دونك حفلة الاختتان. دونك فوالا درك اللي عندي الوقت باش قدرت ندير المونتاج ونبوبليي لا ريسيت معاكم. دونك فوالا هنايا لا جينواز، جو vais l'imbiber bien avec le sirop. هنايا درنا sirop de fraise. Il faut bien شربوها bien البنات. درت لي دو كوش، درت لهم لو سيرو فريمون بالبزاف. وهنا طلعت لاكاناش تاعكم مو شوكولا تاع شوكولا، لازم تجي ثقيله هكايا مليح. دونك درت لا بروميير كوش، عمرتها مليح شي جينيروز. فوالا، وزدت عليها لي فريز تاني، كترت لها لي فريز. درت بارتو، جيفيتي جوست سور لي كوتي باش من بعد ما يخرجوليش. وزدت لها اون اوتر كوش تاع لا غاناش بالبزاف تاني. ودركا راح نحط عليها الطبقة الثانية ونعبز عليها شوية هكايا باش نحي زيادة هذوك من الأطراف. هنايا جو ماتر جوست اون بتيت كوش من الفوق باش يعني نملسها ونديرها ديريكتومون في الفريغو. لازم تشد روحها مليح قبل ما ندير عليها لا بات داموند يا بنات. وهنايا عندي مورسو دو لا جينواز قعد لي دان اوتر غاتو، كوبيت هكا دي مورسو راح ندير بيهم الطربوش ولي بابوش، راح ندير بيهم جو فورم لا شوسور اي لو شابو دو لا سيركونسيسيون. هنا جي acheté لا بات داموند بلانش، وراني هنايا ايطالي فيها بلو سكر كلاس باش ما تلصقليش، وراح نديرها سور لو غاتو غير بالعقل يا البنات، بشويه باسكو لي ترو سونسيبل لا بات داموند. بالعقل. ومن بعد كوبيت كاع هكايا للطرف هذو كوبيتهم. كي كملت ثاني دخلتها للفريغو، تقعد دائما في الفريغو باش يعني باش تشد روحها. بعد نكمل لا ديكوراسيون تاع لو غاتو. فوالا غاتو ساهل يا بنات، ما تسحقوش كاع يديك تشريو زعما طوابع. هنايا عندي نسحق لا بات داموند روج، دونك درت لها الكولورون، درت روج اي جون، دونك نسحقهم باش ندير الطربوش والبابوش. هنايا لو شابو، جي بخي هذوك لي مورسو درت لهم لو سيرو لا كريم لا غاناش، ومن بعد غلفتها كاع يديك بلا غاناش، هذا المورسو غلفتو كاع بلا غاناش ودرت له في الفريغو. هنا ما بانش برك. ولا شوسور هنا ثاني غلفتها ديريكتومون بلا بات داموند jaune. Voilà, et j'ai formé une chaussure كيما راكم تشوفوا درك راح تبان لكم. فوالا، قاعد لي الطربوش برك ما غلفتوش لانه خليته في الفريغو باش لا كريم تشد في روحها تيبس هكا من الفوق. ومن بعداتيك ندير له لا كولور روج. بوغ الروج انا ما خرجتيش فريمون روج فريمون فونسي، راح شويه في الغوز هكا ما على باليش. هذا يعني ما لا بروميير فوا نشري لا مارك هذه، دونك سيتي ترو طار. كي خلطت كاع خرج لي هكا قلت خلاص نديرو خلاص كيما جات. فوالا، هنا درت لها ان بابي تورشون كاع من داخل تاع لا كوزين باش يشدو يعني لا شوسور هذه تشد روحها، ونخليهم تاني في الفريغو حتى نكمل كاع يتيك لا ديكوراسيون تاع لا تارت. هنا خرجت لو شابو تاعي، راح نغلفو comme ça je vais former un chapeau. Voilà. هنا ثاني بالعقل اشاك فوا ولا شفتوها راهي تلصق il faut mettre ديروا لها سكر كلاص شويه برك ما تكتروش. فوالا يا بنات، الكاتو تاعي ما تحقوا لا طابع، ما تحقوا تشريو اي حاجه، يعني ساهل بالبزاف، يعني الحوايج اللي عندكم في الدار يعني تخدموا شويه راسكم وديروا. هنايا راح نشكل يا البنات لو بابيون باسكو راني على بالكم انا نخدم معاكم ومام طون يجوني لي زيدي ومنا. فوالا، هنايا جو فورمي ان بتي بابيون هكا باش نديرو القدام شغل زعما اون شوميز ولا اون تونو. فوالا لا سيركونسيسيون تاع الختانة، وعندهم بتي بابيون روج. فوالا، هذا تاني اي حاجة نديرها بلا بات داموند je dois la mettre au frigo directement et quand je finis toute la décoration كي نكمل كاع يتيك راح نخرجهم ونحطهم ديريكتومون سور لا تارت سور الغاتو. هنا ثاني شوفوا واش ندير، هذا ستامول تاع باش ديروا به الكريوش، انايا خدمت به درت له شويه سكر كلاس وخدمت به هادو لي غيور هذوك اللي تشوفوا فيهم، ومن بعد نستعملهم في لا ديكوراسيون. قعدوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا كيفاش راح نستعملوهم. فوالا، هنايا راح ندير لو كول
بلا بات اموند بلانش. فوالا دونك انا كوبيتها، جي فورمي لو كول وراح نديرو ثاني في الفريغو كالعادة باش يشد روحو. ايه هنايا الطربوش تاعي نكمل لا ديكوراسيون. درتلو هذيك مادريش كيفاش يسموها هذيك الحاشية هذيك بالجون. فوالا درتها هكا بالموس برك قطعتها بتيت بول هكا ثاني اي سي تو. حنا دركا راح نحط كلشي قدامي ونبدا لا ديكوراسيون دو ما تارت. فوالا هنايا جي في لو بتي بابي هنايا. هنا نلصق يا البنات غير بالما، ندير شويه صبعي في الماء غير شويه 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 شويه، ما تكتروش سينو راح تخسر لكم. اي سورتو با دو تاش سور لا تارت باسكو لا با داموند سي الي تاشي مقدرتش نحيها. فوالا هنا غير بشويه صبعي وبديت نلصق هادو لي بود درتلهم بلا با داموند تاعي كورتهم ومن بعد لي بيغل هادوك دخلتهم داخل باش يمدو شويه لا بغيونس هكايا. قلت لكم اشياء بلا ما يعني اي حاجه. انا شريت طوابع هذوك باش ندير لي زيكزاك هكا باش ندير لا تونو، بصح لله غالب ما وصلوليش نهائيا، يعني ماشي زعما وصلوا غوتار ما وصلوليش. ومن بعد تيك خممت قلت لازم ندير حاجه. وهنايا الافكار يا البنات يجيوني ندير معاكم ومام طون يجوني لي زيدي هكا لا ديكوراسيون. فوالا لي روبون اللي درتهم بالطبع تاع الكريوش كيما راكم تشوفوا. دوك نديرهم في لي كوتي باش راني نشكل كوم سي ان كاف ان تي تونو هكايا تراديسيونيل بوغ الختانه. فوالا ندير معاكم هنا سرعت لكم الفيديو باش ما يجيش طويل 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 بزاف بزاف. وهنايا البنات الكاتو هذا على بالكم استحفظت به في الثلاجة قعد لي انتاكت يعني ما يبستليش كاع يتيك لا بات داموند ابدا. انا لاول مره نستعملها لا بات داموند سي لا بروميير فوا مي جو فوز اسور elle est restée tendre. elle est restée vraiment قعدت كيما كانت بصح غلفتها من الفوق هذا ما كان غلفتها. فوالا دونك هنايا نكمل لا ديكوراسيون هكذايا. دونك نقولكم ان شاء الله لا غوسيت تاعي عجبتكم ولا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي اعجاب واشتراك بيان سور بارطاجيوها بين حبابكم وصحاباتكم. هنا تقدروا تكتبوا الاسم هنا تاع وليدكم من الجهه هذه. انا للاسف ما كتبتش لانه خلاص. تقدروا تكتبوها بالشوكولا ولا يتباعوا هكذاك دي مورسو تاع الشوكولا فيهم لي لتر تقدروا تكتبوها كاين ليسباس. انا حبيتو هكايا سامبل سامبل. دونك نقولكم تهلاو في روحكم ونتلاقاو في فيديو جديد. على بروشين.